المهاجرون هم أكثر الحالمين والمسافرين في تاريخ البشرية، يغادرون بلادهم على أمل بناء حياة أفضل. بالنسبة لي أنا جيت جورجيا كمان عشان أبنائي إني أدرسهم هنا إن شاء الله. إن العيش في بلد جديد يعني ثقافة جديدة ولغة مختلفة وأسلوب حياة بعيدا عن العادات. من الصعب الحفاظ على هويتك القوية. What you wish for yourself. أحقق أحلامي إنه يصير مهندس معماري إن شاء الله. I'm so excited to meet this family and I'm sure we are gonna to live an amazing experience. تعلمت من تجربتي أن لا أحد يعلمك أن تكون مهاجرا. اي شباب، مرحبا بكم فيديو جديد. على بالي صحة عيدكم، صحة رمضانكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم رانا معزومين عند عائلة عربية عايشة في جورجيا. كل حاجة قاع اللي شابة انه الام تاعهم تحضر واحد الاكلات رائعة جدا. طبعا انا فارس وهذا علاء. مرحبا. This is with cardamom and pistachio on the top. It's not like the coffee you used to drink out. It's better. The Holland and Fairies family will come at us with a table laden with sweets, cardamom coffee and a lunch of typical dishes. اليوم بشرح لكم الأكل الحجازي والأكل العربي بشكل عام. هنبدأ أول شيء من فوق من قدام. عندكم هذا المطبق. مطبق أكثر يعرفها اللي في الحجاز. بالنسبة للجزائر ما أدري تعرفوها ولا. عندك هنا هذا الورق عنب، أكيد الورق عنب تعرفوه صح ولا لا؟ صح. ورق عنب تعرفوه. عندك هنا الرز البخاري، عندك هذه الفرموزة بالجمل وفرموزة بالمفرومة. الفرموزة معروفة في المدينة المنورة وفي مكة وفي جدة. حياكم الله. The table is a feast of colors and chants to inebriate the room and the soul. All prepared with care by the mother, who cooks this delicacies by profession and passion. Oh, mashallah. This is the first time. Okay, we try. It's amazing. اسمي علاء حسين، عمري 22 سنة، عايش هنا في جورجيا تقريبا لي 3 سنوات ونص. فجينا هنا مع العائلة فقررنا نسوي بزنس اللي هو ايش؟ نفتح شركة سياحية، والحمد لله فتحنا شركة سياحية اسمها شركة فارس للسياحة والسفر. What you taste? It's like a paradise. So you like everything? Mio padre mi ha insegnato a non parlare con la bocca piena. I was born on a land far away from here. The air is drier there. The sun is softer. It's somewhere in between you and me. It's somewhere in the middle. Hey! Jump. High five. High five. عشت في السعودية طبعا، يعني ولدت في السعودية لمدة 21 سنة وباقي 3 سنين ونصف هنا في جورجيا. بالنسبة للشعب الجورجي لا أعرف اللي أنا مسلم، طريقة التعامل جدا يعني ناس صراحة قمة في الأخلاق والاحترام. يعني هو يعاملك إنسان أنت، يعني هو مالوش بالدين، يعني أنت مسلم أو مسيحي أو أي ما كنت، فهم يعاملوك بكأنك إنسان، إنك أنت عايش في دولتهم وتشتغل أو عندك بزنس أو عندك أي حاجة. فهذا شيء جدا يميز دولة جورجيا. وبالنسبة للسياحة طبعا الناس اللي تعرف عن السياحة إنه في ناس كثير عندهم معلومة غلط إنه الجورجيين جدا عنصريين، فهذا شيء غلط. لا، أنا تقريبا عايش لي 3 سنوات ونصف، يعني ما قد شفت أي حاجة من العنصرية. My mom prepares the same dish. Da quando viaggio ho avuto la possibilità di conoscere tantissime persone diverse e per me è sempre un piacere. Invito tutti quelli che non hanno provato quando viaggiano a fare esperienze di questo tipo perché ti arricchiscono, ti regalano qualcosa di nuovo. تكلم معها إنجليزي. ندير معها سباق مثل ذاك اليوم. He told you what? You like Oreo? See, yes. You like Oreo? Yes. Here we go. توكي جربنا الاكل رائع ما شاء الله. ام فارس، شكرا لام فارس، هي اللي طبخت كل هذا الاكل. اللي يحب يطلب من عندها راح نخلي لكم ان شاء الله الانستغرام تاع ام فارس. ما شاء الله الان رانا رايحين ان شاء الله ناكل حلويات ام فارس. غيرنا شويه من نوعيه الاكل تاعنا مع الدايت والرجيم.
راح نستمتع باللحظة ونستمتع بهذا الأكل الرائع. واحد من أفضل الحاجات اللي نديرهم في السفر تاعنا في يومياتنا عبر العالم هذه اللي رانا نديروا فيها والحمد لله، أنني كل مرة في أي دولة ندخلها نحاول أني نبحث على سكان عربيين، لأنه يسهلوا لي دخول أي مدينة. مثل الحمد لله مثل علاء تعرفت عليه على اليوتيوب، تواصلت معه في الانستغرام، تعرفنا على الانستغرام وعلى اليوتيوب على غرار خلفية أنهم يعملوا السياحة، ولكن تعرفنا في اليوتيوب وفتح لي كثير من الأبواب هنا في جورجيا، أنه العائلات العربية يخلوك تعرف الكالتر تاع الدولة اللي انت دخلت لها اكثر بسهولة اكثر. وانا بطبعي عربي ومسلم، اني نحب نتلاقى باي عربي كان واي مسلم كان في العالم، لانه الكوميونيكيشن راح تكون سهلة كثير، لانه هنا في جورجيا الناس يتكلموا باللغة الجورجية وتجيك صعيبة باش تتكلم معهم. الحمد لله لما تلقى عائلات عربية Do you like it? ما شاء الله. هذه في الاكسبيرينس تاعنا احنا، انك اذا سافرت الى الغربه مع العائله تاعك ماكش راح تحس بالغربه، راح بالك تحس بالناحيه انه العائله الكبيره مثل الجد تاعك او الاعمام تاعك او خالاتك، ولكن الام والاب معك هذه اسهل حاجه في الدنيا اذا بدلت الدوله تاعك. ولكن صعيب لما تسافر وحدك لاوروبا، مثل الحاله تاعي طلعت لاسبانيا لوحدي، عشت 4 سنوات، كانت صعيبه كثير، صعيبه انك تعود بعيد على العائله. لهذا قلت لك انا في كل دوله نروح نبحث على عائله عربيه نعيش هذه الاجواء العائليه، لانه صح مهمه في حياه الانسان انه دائما تكون كاين اجواء عائليه. هذا البخور جاني هديه من صاحب المدينه. اوه ما شاء الله، هذا عود اصلي معروف. ايوه زي كذا. ايوه والله الطيب اليوم هو واحد من اروع الايام في حياتنا في جورجيا. هذا الحجر تاع 4 أشهر في جورجيا. استضافوني استضافه رائعه عائله فارس، قوم فارس في الضيافه تاعها عندها واحد الاكل والاروع، وابو فارس ثاني ربي يحفظه، وزنكم منها بالبخور، بخور المدينه السعودي هذا ما شاء الله. وان شاء الله تعود هذه الاكسبيرينس عجبتكم، لانه كثير في اليوتيوب سالونا على الحياه، كيفاش المعيشه في جورجيا، كيفاش الناس اذا كان مهاجر كيفاش راح يعيش هنا في جورجيا. قررنا نعيشوا مع عائله مهاجره هنا، جاوا هنا لجورجيا باش يعيشوا، وشفتوا مثال حي. معناها هكا تعود عندكم الصوره قريبه على الحياه في جورجيا ان شاء الله. المدينة هنا في جورجيا 380 درجة، قلنا صعب نتعود على الجورجية هنا، فالحمد لله شوية قدنا وعطينا معاهم وتعلمنا لغتهم والحمد لله تمكنا. لكن في البداية صراحة تعبنا، يعني أول 5-6 شهور تعبنا، ما نفهم عليهم، هم ما يفهموا علينا، نروح السوبر ماركت نبغى نكلمهم ما عارفين اللغة، حتى الإنجليزي عندهم هم ضعيف يعني مو قد كده. والحمد لله مع مر السنة وسنتين الحمد لله تعلمنا اللغة الجورجية وكل الأمور زبطت الحمد لله. Thank you very much for the hospitality, really. تفضل مرة ثانية. ان شاء الله احنا الايام اللي هنا. Grazie mille. Grazie mille. Oh, grazie di cuore means thanks with my heart. Grazie. Decore. I'm an immigrant. It means I was born somewhere different from where I choose to live. I'm a human like you, but I'm defined by my culture and my language. Amazing day, guys, amazing day. Really late, it's 12.